والله العظيم، والله العظيم انتو قليلين ذوق وعديمين الضمير. يعني الواحد بقى بقت معه، وصلت معه انه بقى يشمئز منكم. لك انتو شو، انتو شو؟ لك بقينا قرفنا منكم، قرفنا منكم يا اخي، يا اخي انتو قاعدين عم تحكوا لو تعلوا صوتكم و و و. انتو شو قدمتوا للثورة؟ الثورة ما حدا قدم لإلها غير السنة. هن اللي اعتقلوا، وهن اللي استشهدوا، وهن اللي خربت بيوتهم، وهن اللي يلي يلي يلي. انتو شو صار عليكم؟ انتو شو صار عليكم؟ لك بكفي كذب، بكفي كذب. انتو ما قدمتوا شيء، كله نحن اللي قدمناه. وهلا جايين تطلعوا تبعبعوا، هلا جايين تطلعوا تبعبعوا. لك عدوا واسكتوا، عدوا وانضبوا، ما حدا قرب عليكم. ليش لا تطلعوا وتحكوا وو وو وو؟ انتو مالكم حق تحكوا، عم نعطيكم حقكم ودخلنا منكم بالوزارات وما قصرنا معكم ومع كل الطوائف. بس نحن السنة كمان بحق لنا انه تكون كلمتنا عالية، لانه نحن اللي قدمنا اكثر شيء للبلد، ومع كل هالشيء مراعين كل الطوائف. بس انتو مش مأذين، مقرفين. يعني الواحد احتار شلون بده يتعامل معكم. ما بدكم اسلاميين، ما بدكم سنة، ما بدكم ناس تخاف الله، بدكم ناس ما بتعرف الله، بدكم ناس ما بتعرف الله مثل بشار وعوانه. هيك بتروق عليهم هدول الكفرة، بتروق عليهم، بتروق عليهم.